صباح النور لكل الأخوات والأخوة الصحفيين. طبعا نحن سعداء مرة أخرى باستقبالكم، نشكركم على تلبية الدعوة، وعلى كل حال هذا يدخل في نطاق العلاقات التي أصبحت تقليدية في المعنى الإيجابي والطيب بين التي ظلت وما فتحت تقليدية وطيبة في يعني فيما بيننا وبين الإخوة الإعلاميين، وهذا منذ السنوات الصعبة، السنوات الجمة، ولهذا أنا مسرور جدا بأن أتوجه إليكم بتحية، وخاصة على العمل الذي تقومون به لإنارة الرأي العام وإبلاغ مختلف مواقف الأطراف السياسية والاجتماعية والحقوقية والمدنية بصفة عامة، وهذا عمل أنتم مشكورون عليه كثيرا. طبعا في النقطة الأولى المتعلقة بالحوار الوطني وتقييم التكتل للوضع الحالي للبلاد فيما يتعلق بخارطة الطريق بأكملها، وما يحصل من توافقات في المجال التأسيسي وخاصة ما يتعلق بالدستور. أنتم تواكبون عن كثب في المجلس الوطني التأسيسي كل هذه التطورات، وأقول فيما يتعلق بهذا أن حزب التكتل يعبر مجددا عن تعلقه بإنجاح الحوار الوطني رغم الصعوبات ورغم العثرات. تعرفون أنه منذ انطلاق هذا الحوار الوطني الرزنامة التي وضعت وخارطة الطريق منذ البداية لاقت صعوبات. بالنسبة إلينا، بالنسبة للتكتل، هذه الصعوبات كانت منتظرة، لم تفاجئنا، ولكننا من البداية كان يدفعنا العزم في حزب التكتل على التغلب على هذه الصعوبات والوقوف إلى جانب المنظمات الراعية في مواجهة هذه الصعوبات وفي تذليلها. وتعرفون الدور الذي قام به في هذا التوجه السيد رئيس المجلس الوطني التأسيسي، الذي هو في نفس الوقت الأمين العام لحزب التكتل. في كل مرة كانت هناك تعثرات تدخل في الوقت المناسب، وتدخلنا نحن بحكم العلاقات الجيدة التي تربطنا مع كل الأطراف الراعية، ولكن كذلك بحكم القنوات التي حافظنا عليها، قنوات التواصل مع كل الأحزاب، لا فقط الأحزاب التي هي في الائتلاف الحكومي، بل كذلك في الأحزاب التي هي في المعارضة. لقد حرص التكتل منذ اندلاع الثورة على أن نبقي على هذه القنوات مفتوحة، وهي ما زالت مفتوحة وستظل مفتوحة كيفما كانت مواقف إخواننا وأخواتنا في أحزاب المعارضة، كيفما كانت الصعوبات وكيفما كانت الظروف، نحن سنبقي على هذه القنوات مفتوحة، لأن الحوار الوطني ينبغي أن يأخذ سلطته الوطنية. نحن في لحظة فارقة من حياة بلادنا ومن حياة ثورتنا، ولا بد أن تنجح هذه الثورة، ولا بد أن تواصل طريقها الصعب ومخاضها العسير في تحقيق أهدافها، ولكننا كلنا عزم وكلنا عناد من أجل إنجاح هذا.
التكتل يعمل بهدوء، ولكن هذا الهدوء يصاحبه عناد كبير قد لا يلوح لأول وهلة للناظرين والملاحظين على أن تونس ينبغي أن تخرج منتصرة في هذا الشوط الأخير من المرحلة الانتقالية. نحن بالتالي نتعهد بمواصلة المشاركة في الحوار الوطني وإنجاح هذا المسار. نعرف مسبقا أن هناك صعوبات أخرى تنتظرنا، ولعل هذا هو ما يفسر الهدوء الذي يلازم التكتل في مواقفه. نعرف أن الطريق ما زالت مملوءة بالصعوبات، نعرف مسبقا في المسار الحكومي، ولكن في المسار التأسيسي. لكننا نعرف في نفس الوقت أن ظروف النجاح أكثر بكثير من عناصر الفشل لا قدر الله. فيما يتعلق بالمسار الحكومي، تعرفون ولا أعود إلى هذا التفاصيل، قد وكبتم وأنرتم الرأي العام بما فيه الكفاية وفي الوقت المناسب. تعرفون أن مرشحنا منذ البداية كان السيد أحمد المستير، لما نعرف فيه من خصال قيادية وسياسية وأخلاقية وتجربة وحنكة، رغم تقدمه في السن. وقد ظللنا عند هذا الموقف، وبالتالي نحن لم نرشح في أي وقت من الأوقات السيد مهدي جرب، ولكن في ما حصل من البحث عن التوجهات وليس تصويت، من البحث عن توجه للتوافق، عندما رأينا في الدورة قبل الأخيرة أن هناك أطراف عديدة يعني ترشح السيد مهدي جمعة. لا نذكر أن عدد الأصوات التي حصل عليها في الدورة قبل الأخيرة هو 10 أصوات، لم يكن صوتنا من بينها. عندما رأينا هذا التوجه وبقي مرشحان في النهاية، السيد مهدي جمعة والسيد جلول عياد، التكتل قد صوت لفائدة السيد مهدي جمعة. نحن اليوم في هذه النقطة وسندعم كل المجهودات التي يقوم بها حاليا السيد مهدي جمعة. كان له أمس لقاء مع السيد رئيس المجلس الوطني التأسيسي، سيكون لي عند الظهيرة لقاء معه، أول لقاء يحصل بصفة رسمية بين مسؤولية التكتل والسيد مهدي جمعة بصفته مرشحا لمنصب رئاسة الحكومة. وطبعا لن نبخل عليه بكل تواضع، لن نبخل عليه بكل يعني مشورة أو رأي. نحن على ذمته من أجل أن نعطي رأينا فيما يتعلق بالحكومة القادمة من حيث ما هو منظورنا إلى أولوية برنامجها، من حيث ما هو منظورنا إلى تركيبتها وضرورة تقليصها. وتعرفون أن هذا الأمر ننادي به منذ أشهر طويلة، كما نادينا منذ أشهر طويلة أكثر من 6 أشهر، ومباشرة بعد اغتيال المرحوم الشهيد محمد إبراهيم، بضرورة أن نتوافق على حكومة غير متحزبة كما سميناها في ذلك الوقت. نحن في هذه اللحظة، معنى ذلك
أن ما نادينا به إذ ذاك هو بصدد التحقق الآن، وبالتالي فإننا سنعمل من أجل أن ينجح السيد مهدي جمعة في مهمته، وسنعمل على دعم هذه الحكومة، لأنها حكومة كل التونسيين وكل التونسيات في الشوط الأخير، وهو شوط حاسم، شوط سيؤدي بنا إلى الانتخابات. ولذلك نحن دافعنا على أن تكون الحكومة التي تسير شؤون البلاد في المرحلة الأخيرة من الانتقال الديمقراطي حكومة غير معنية بالانتخابات مباشرة، يعني لا يترشح أعضاؤها إلى الانتخابات، وكل ما هو مطلوب منها هو أن تصون تونس على المستوى الأمني، أن نعود إلى الدفع الضروري، أن نتوفق في الدفع الضروري الاقتصادي، يعني في المجال الاقتصادي وفي المجال الاجتماعي، أن تكون هذه الأولويات هي مشغلنا، وأن نعطي كل الظروف المناسبة والملائمة لنجاح الانتخابات. ولذلك فإننا نادينا على الدوام أن الحكومة التي تتولى أمور البلاد في المرحلة الأخيرة تكون غير معنية بالانتخابات مباشرة. دورها هو أن تصون هذه العملية الانتخابية. المجلس الوطني التأسيسي توكل إليه النصوص القانونية والترتيبية والنصوص القانونية، والهيئة المستقلة للانتخابات ستعد النصوص الترتيبية كما فعلنا في الانتخابات الماضية، والحكومة ستوفر كل الدعم المادي خاصة والأمني لكي يذهب التونسيون في اللحظة التي يتم التوافق عليها، في اليوم الذي يتم التوافق عليه، باطمئنان إلى صناديق الاقتراع، وننجح في هذه الانتخابات كما نجحنا في الانتخابات السابقة. إذن في منظورنا المطلوب أساسا من هذه الحكومة هي أن تكون فعلا حكومة كفاءات مستقلة، وسنحرص على ذلك في التشاور، وكذلك في التشاور مع السيد رئيس الحكومة، وكذلك في المشاورات والتوافقات التي تتم في الحوار الوطني انطلاقا من الغد، ونحن طبعا سنكون فيها وسنواكبها إلى منتهى كيفما كانت الصعوبات. لن نتخلى عن دورنا كيفما كانت الصعوبات، ونأسف كل الأسف أن إخواننا في الجبهة الشعبية قد قرروا مقاطعة المسار الحكومي. نرجو وبكل إلحاح وسنعمل على ذلك أن يتراجعوا عن هذا الموقف، وأن يواكبوا الحوار الوطني في مختلف مساراته، المسار الحكومي والمسار الانتخابي والمسار الدستوري. هذا الهدف الأول في تحركنا الآن، إقناع السيد رئيس الحكومة بهذه الأولويات، إرساء الأمن في البلاد، المزيد على العمل على مزيد إرساء الأمن في البلاد واجتثاث خطر الإرهاب، وتجميع كل جهود التونسيين في سبيل اجتثاث هذا الخطر الذي يهدد ويمكن لا قدر الله أن يهدد أكثر. يعني هذه المرحلة، هذا الشوط الأخير من المرحلة الانتقالية، ينبغي أن تكون تونس كلها بكل تنظيماتها، بكل أحزابها، بكل عناصر المكونة للمجتمع المدني صفا منيعا وراء هذه الحكومة من أجل أن نربح هذه المعركة ضد خطر الإرهاب. هذا هدف أساسي لا يمكن أن نزايد على بعضنا في هذه المسألة،
لأننا إذا ضمننا هذا فإننا نضمن كل المراحل الأخرى والأهداف الأخرى. طبعا معالجة الأوضاع الاجتماعية الشائكة وخاصة في المناطق الداخلية التي ما زالت مع الأسف لم يتحقق الكثير لصالحها. الأشهر الفاصلة عن الانتخابات ستكون قليلة، لكن في منظورنا لحزب التكتل نستطيع أن نرتب أولويات فيما يتعلق بالمجال الاقتصادي وبالمجال الاجتماعي. نحن نعتبر أن وجود اتحاد الصناعة والتجارة يعني كمنظمة فاعلة في الحوار الوطني هذا أمر مهم لتحسين هذه يعني المرحلة فيما يتعلق بالجانب الاقتصادي. طبعا وجود الاتحاد العام التونسي للشغل هو صمام الأمان فيما يتعلق بهذه المرحلة. علاقاتنا تقليدية منذ عقود مع المنظمة الشغيلة، ونحن تقريبا في جلنا مسؤولين وكوادر الحزب نقابيون بالدرجة الأولى، وحتى قبل أن نكون في المجال السياسي فسنعمل على استخدام هذه القنوات وهذه الروابط من أجل أن يوفق الاتحاد العام التونسي للشغل في هذا الدور الكبير الذي يطلع به في الحوار الوطني. فيما يتعلق بالمسار الدستوري، بحكم أنني كرئيس كتلة للحزب واكبت لجنة التوافقات، عمل لجنة التوافقات من البداية. هذا أيضا كان مسارا متعثرا، لكن توفقنا رغم الصعوبات إلى إنهاء التوافقات حول ما هو أساسي وجوهري. أمس بعد يوم كامل من العمل والتقينا منذ مدة مع السادة والسيدات الخبراء في القانون الدستوري، ووافونا بملاحظاتهم حول ما توصلنا إليه من توافقات، ومن المنتظر أن نوافيهم يعني اليوم بكل ما وصلنا إليه من توافقات فيما يتعلق بالأحكام الانتقالية وبدور المجلس الوطني التأسيسي في المرحلة القادمة. وعلى هذا الأساس فمن المنتظر أن يكون لنا لقاء في مطلع الأسبوع القادم معهم، وهكذا نكون قد يعني وضعنا هذه التوافقات في أفضل الإطار الممكن، أولا بالتوافق بيننا حولها، وكذلك بالاستنارة بملاحظات الخبراء في القانون الدستوري. هذا أمر مهم جدا. من أهم الأشياء أيضا التي ينبغي أن نسوقها هي أنه بناء على هذا التقدم الحاصل في لجنة التوافقات حول الدستور، فمن المنتظر أن ننطلق في مطلع شهر جانفي في مناقشة فصول الدستور فصلا، ومن المنتظر أن نمضي بسرعة في هذه العملية بحكم ما حصل من توافقات حول المسائل الجوهرية. طبعا نحن دافعنا في حزب تكتل على ضرورة أن يستمر دور المجلس الوطني التأسيسي إلى أن تحصل الانتخابات القادمة، وأن يأخذ المجلس النيابي القادم مهامه، لأنه لا يمكن في نظرنا بأي حال أن تبقى الحكومة أي حكومة دون مراقبة.
فهذا أمر أساسي. نحن نعتبر أن بقاء حكومة دون مراقبة من مجلس نيابي أمر خطير وخطير جدا على المرحلة الانتقالية، وهذا الدور لا يمكن أن يطلع به طرف غير المجلس الوطني التأسيسي. لكن نحن في تصورنا كذلك نقول إن جانبا كبير من المهام التشريعية للمجلس الوطني التأسيسي ينبغي أن يتقلص، وخاصة كلما اقتربنا من الانتخابات. بل إن هناك فكرة نتدارسها الآن، وهي أن تكون هناك في الشهرين الأخيرين عطلة نيابية، وربما حتى في الثلاث أشهر الأخيرة السابقة للانتخابات عطلة نيابية، لأن كل الأحزاب ستكون منشغلة بإعداد الحملة الانتخابية، وعندئذ لا ينبغي أن يكون المجلس الوطني التأسيسي إطارا بأي شكل من الأشكال للمداولة للتوظيف في أغراض انتخابية. ما هو مطروح على المجلس الوطني التأسيسي في المنظور القريب بعد المصادقة على الدستور هو الانكباب على القانون الانتخابي الذي به ندخل الانتخابات القادمة والمصادقة عليه، وأن ننظر في النصوص التي لها علاقة مباشرة بالمرحلة الانتقالية. ولكن بعد ذلك يبقى دور المجلس الوطني التأسيسي في أن ينظر في المشاريع التي ترد عليه من الحكومة، والمشاريع القوانين التي ترد عليه من الحكومة، ونتصور أن هناك مشاريع يعني مهمة سترد عليه من الحكومة في هذه المرحلة الأخيرة، وطبعا دور المجلس هو أن ينظر فيها. أما أن تبقى البلاد دون مجلس نيابي ففي تصورنا هذا غير وارد وغير ممكن، ويمكن أن يهدد المسار الانتقالي برمته. عفوا إن كنت قد أطلت عليكم، أكتفي بهذا فيما يتعلق بمداخلتي، وطبعا سنكون على استعداد للإجابة عن مختلف أسئلتكم في كل سؤال. أحيل الكلمة إلى الأخ جلال بوزي لكي يتحدث عن المسار الانتخابي في علاقته بالحوار الوطني وصعوبته.